السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. صباح الخير، صباح النور، وش راكم يا البنات؟ والله غير توحشتكم، إن شاء الله تكونوا لاباس متعافين وفي صحة جيدة بعد هذه المدة الطويلة وبعد هذه الفترة الطويلة. تعرفوا الإنسان ساعات يجيه اكتئاب، ساعات تجيه ذاك الخمول، يجيه يولي غير يقعد ما يحط والو. هذه هي أنا، الحمد لله على كل الأحوال. بعد ما عقبنا عطلة الصيف وتعرفوا عقبناها سخانة يا البنات، سخانة كحلة، وعلى بالي partout سخانة راها جات للناس كامل هذا العام، يعني العالم كامل عانى منها، والحمد لله على كل الأحوال. هنا حبيباتي جيتكم بهذا الرحلة ولا تحويسة، رحت حوست أنا ووليداتي، رحنا للجيجل. شنهي رحنا على نهار فقط، يعني على نهار وليلة كما نقولوا. المهم الإنسان ينحي الغمة، ينحي هذيك ينحي الاكتئاب اللي كان عنده ولو مرة، يعني يخرج مرة في العمر ينحي يا البنات هذه الغمة. وكما قلت لكم هنا راني في هذا القبو هذا أنا ما نلاويهش، هذا جيني فيه الاختناق بزاف على بالك، وكان طويل. هنا خرجنا ورحنا البحر، والبحر طبعا تعرفوا باللي يريح النفس، يريح النفس، يريح النفس يا البنات، والله غير تدنقي فيه هكذا برك تنحي غمة كبيرة عليه. وهنا البنات كما قلت لكم جوزنا نهار يعني ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، يعني ما طولناش بزاف، ولكن الواحد نحى غمة والحمد لله. خرجنا نهار وليلة، بصح والله غير الواحد فاجع على روحه شوية ونحى ديك الغمة وشاف الدنيا وهذا مكان. المهم هنا خرجنا العشية ندورو، رحنا كلينا أكريم ودرنا شوية هكذا أنا وليداتي. وهنا كما قلت لكم رانا رايحين للحديقة، العشية خلاص، حبينا نزيدو نكملو الليلة في الحديقة، حديقة الحيوانات في جيجل يعني، وعقبت ما شاء الله شفنا الحيوانات، لعبوا وليداتي في الألعاب. هنا كما راكم تشوفوا الغزالة، وكما قلت لكم لعبوا الوليدات وفرحتنا كامل، كعدوا الوليدات يفرحوا ويلعبوا، هذيك هي الدنيا وما فيها يا البنات. هنا درنا على الحيوانات كامل، والله عقبنا نهار ما شاء الله. وتعرفوا عطلة الصيف طويلة بزاف وفيها الخنقة وذيك الروح، هذه هي عقبنا فيها نهار يعني أروع ولا أروع يعني صراحة. نشوفوا هنا الحصان، هذا حصان يا البنات مش تاعنا، مش تاع بلادنا، هذا باين أكيد حصان إسباني ولا الله أعلم يعني، ولكن ما يبانش تاعنا هذا الحصان. هنا هذه والله ما على بالي وشنو هي، ما فهمتهاش شنو هذا. حصان واحد آخر. هنا كما تشوفوا هذا نقولوا له فرخ الطاووس، طاووس. زدنا مشينا كما راكم تشوفوا، وليدات يلعبوا يتفرجوا. هنا هذا القردة على ما أظن. المهم واش يقول الواحد، عقبنا نهار يعني ما شاء الله. هادو القردة الأم ووليداتها، حاضنة وليداتها. شوفوا راه يتسلق. هنا وش هذا؟ هذا الله ما مش عارفة هذا وشنو هذا، نسر. هذا البنات المعز البري، شوفوا ابني الكبير راهو يحاكمو، وليدي الصغير ثاني يلعب في يدو. كانت الأجواء كما قلت لكم رائعة يا البنات، رائعة جدا جدا جدا. يعني كان الواحد خاصو نهار كما هذا، والله خاصو نهار يخرج فيه ينحي فيه غمة. هذه هنا النعامة. المهم درنا على الحيوانات كامل، ومن بعد راحوا وليداتي يلعبوا، والصحة والعافية يا البنات. شوفوا يا البنات هنا هذه البلاصة روعه روعه. شوفوا الجبال، شوفوا الخضار، شوفوا البنية كيفاه دايرة. هنا يا البنات وين كرينا دار. شوفوا الخضار، شوف يعني الانسان غير يشوف هكذا يرتاح نفسيا، يرتاح. يعني بلادنا يعني يا البنات والله غير ما شاء الله ما شاء الله. وما ناش محوسينها برك، يعني كي يحوس الواحد يشوف بلاده يعني ولا اروع. من هنا يا البنات رحنا قصدنا direct بجاية، رحنا بجاية ورحنا للشلال. هنا كما راكم تشوفوا هنا لحقنا لبجاية. هنا جينا الأوقاص. روعة يا البنات، شوفوا المنطقة، شوفوا يعني ما شاء الله، شوف ولا أروع. شوفوا الدنيا خضراء، والله الواحد غير يرتاح نفسيا. يعني أنا روحت يعني مرتاحة نفسيا، ما عندي ما نقول لكم يا البنات. روعة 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 روعة. شوفوا الفخار، شوفوا قنادر القبايل، كل شيء يتباع ثما ويتباع يعني ولا غير بسومة يعني معقولة. هنا الشلال يا البنات، شوفوا هذا الشلال بارد ماه ما شاء الله روعة. تمت الفيديو ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.